أنا لا دعاني الكف وماني قصير لسان، نجي وانت عنا لو تعبنا علشان، لأن السلام المجد والمجد له عنوان، ولأنه زبون إلا الكرم فك بيبان، وبمدح طريق الوجه ومعرب الجدان، ولن جد جابه لازم تكون مليان، ولو حطوا مزايا للأبيات والقيفان، أجي فلوايل كل ما طب ميدان، مغاتير شعري دايما غاليات أثمان، ولا سوق هلا للسنافي وضيفان، ولا صاحب الحية ولا خاوي الثعبان، وخوة هذا الاثنين لا شك خسران، أنا خاوي اللي لن تخيت تعز وبان، ويرجح على كل الموازين ميزانه، علي الحرام إني لها المحزم المليان، ولا عد نفسي غير واحد من أخوان، هذا محمد بن الذيب معلابته قحطان، قبيله عن الناموس والطيب عطشان، بنوا مجدهم بالسيف الأملح وبالنيشان، وقر القرير إن القحاطين فرسان، وأنا جيت أمثل كل ربعي من العتبان، كما الحر الأشقر لا تعلى بجنحان.